اهلا بيكم، يا رب تكونوا بخير. تعالى نعمل النهارده اللانكشاير بطريقه سهله وبسيطه واشكال جميله. هنا معايا نص كوبايه من السكر، عليهم نص كوبايه من السمنه. هنا خلطنا السمنه والسكر مع بعض لحد ما بقوا كريمي، ومعايا بيضه واحده ورشه فانيليا. حطيت نص كوبايه من السمنه ونص كوبايه من السكر، بيضه واحده، فانيليا. حطيت هنا كوبايه ونص من الدقيق ونص نشا ورشه ملح ونص معلقه صغيره من البيكنج باودر. بس كده مقاديرنا، مفيش اسهل من كده. هنخلط كده المقادير كلها ببعضيها زي ما انتوا شايفين يعني. وعايزه تعمليها بشوكولاته اعمليها، عايزه تلونيها اشكال تانية براحتك خالص. هي بسكوتة حلوة جدا وسهلة وبسيطة واقتصادية ومقاديرها يعني مفيش اسهل من كده وابسط من كده. هنا كده خلاص المقادير بقت معايا. انا بلم العجينة مش بعجنها علشان انا مش عايزاها تعمل معايا عرق، انا عايزاها يا دوبك تتلم معايا. هنا ايه رأيك في اللون؟ هنا عملت قسمت كده كل قطعة، كل كورة عملت كده لون ابيض وازرق، لون ابيض ولون بني ولون احمر ولون اخضر، زي ما انت عايزة كده. اللون اللانكشاير يبقى لونه حلو كده، الاولاد بتبقى فرحانة بيه. شكله حلو قوي. هنا حطيت معلقة صغيرة من الزيت وحطيت عليها اللون. هنا عجنتها حلو مع العجينة، عطتني اللون الاحمر، واللون ده لون بودر. لو انت عندك لون جل يبقى افضل، ما تحطيش اي نوع من الزيوت او اي حاجة، هي بتبقى تمام كده. لكن انا علشان حطيت بودر، حطيت معلقة صغيرة من الزيت، بسيطة جدا. هنا تعالوا نشكل كده معانا هنا معايا الابيض. هنا بنكور حته صغيره وبين ايدينا كده، يعني لازم تعجنيها حلو كده وتغطيها كمان العجينه انتي وبتعملي علشان تطلع معاكي عجينه حلوه جدا. هنا لازم تعمليها كده، بتاخد درجه الحراره بتاعه ايدك. هنا زي ما انت شايفه كده بكل سهوله هتطلع معاكي زي الفل. هنا كمان ممكن نعمل شكل كده، حاجه حلوه كده لاولادنا. تعالي كده نعملها كورة عادية خالص زي ما انتوا شايفين كده. هنا خلاص عملنا اللانكشاير. هنا ممكن تعملي كور صغيرة وتلونيها زي الورد كده، شكلها حلو جدا، تحفة جدا جدا زي ما انتوا شايفين كده. انا هنا عملت 5 صغيرين كده، 5 دواير صغيرين كده. وهنا هعمل واحدة حمرا كده، يعني هتشكلي يعني بكوباية ونص الدقيق ده هيطلع معاكي كمية حلوة جدا جدا. هنا ادي اللون الاحمر، هحطها كده في النص وهروح ضغطة كده كل مع بعض زي ما انتوا شايفين كده. شكلها حلو جدا جدا جدا. وكنت بالسكينة تقطعيها كده بفتحة، وكنت تسيبها زي ما هي كده، شكلها حلو قوي. شايفين اللون حلو جدا جدا وشكلها تحفة جدا جدا. يعني شكلي، عايزة تسيبها زي ما هي سيبيها، عايزة تعملي اشكال باللانكشاير براحتك خالص. يعني دي حاجات ترجع لك انتي زي ما انت عايزة تشكلي. دي الاولاد بيحبوا الاشكال لما بتكون اشكال حلوة كده، فبتعملي بيها حاجات حلوة. هنا عملت اللون احمر. هنا ممكن اخد قطعة بسيطة من الاخضر وهبرمه كده يعني بكل حاجة تقدري تعملي تشكلي بيها انتي. يعني انا عملت كذا، ممكن تعملي عندك فكرة انت يعني احسن مني فتعملي حاجة احلى مني، يعني فاهميني. فيعني حاجة بسيطة. انا هنا هكمل كل المقدار وهندخله على نار 150 160، مش هياخد معانا 7 دقايق وهيطلع معاكي زي الفل. في الرف الوسطاني النار تكون شغالة قبليها، الفرن تكون مسخناها قبليها
مش هياخد معاكي زي ما قلنا كده من 7 دقايق ل10 دقايق حسب برضو فرنك. لو لقيتيه خد لون من تحت كده تمام جدا، سيبيه هتلاقيه، طلعيه هتلاقيه زي الفل معاكي. وهنا خلاص بعد ما طلعنا اللانكشاير سيبنا يبرد خالص. بعد كده زيناه بمربى. انا ما حبيتش اصور لكم الصور دي لاني مش عايزه اخلي الفيديو دقيق طويل. احنا كلنا عارفين ان احنا هنتهنوا 2 مع بعض كده في المربى او في شوكولاته زي ما انت تحبي تزيني. انا فضلت ان انت تزيني براحتك، حاجات بسيطه تقدري تعمليها. هنا عملت الشكل الحلو ده. هنا الاحمر رحت مقطعه كده حتت صغيره وحطيت عليها كده زي علامه في كده، عطتني شكل القطايه كده، الطماطمايه الحلوه. شكلها حلو جدا جدا، وشكلهم بجد حلو جدا ومفرح كده ومبهج. الأطفال عايزة الحاجات الحلوة دي، شكلهم جميل بجد. اعملي لهم الحاجات